لك. الله يحييك. الصراحة اللي حفظته من شعرك هالشعر ذا لأنه يلامس خاطري ولأمي بالذات. الله يرضى عليك. لأن أمي دنيتي كلها. الله المستعان. ويوم قال فهد تذكرتها ودائما. سمعي ها سلطان. يقول اللي يقول فيها أمك ما غير أمك وطن يا ابن الأجواد، فرصة حياتك ضمها واغتنمها، في حضنها رحمة وقصة وميلاد، ما يكفي الجنة مواطي قدمها، عيونها تسهر معك جرح وسهاد، حرام تاخذ نومها وتحرمها، لو يسهروا أغلى المواليف وشعاد والله ما يسوون مواطي قدمها. سلام يا سلام. فابن عمرو اشكرك وانا والله من المتابعين لك ومن البارين يا رب وسلطان وابن عمرو والشباب.